أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد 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 لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد
لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد
لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين.